حب، شغف، عمل، حب العمل، حب الناس، حب الانتاج. يعني انا بحب اعمل اغاني، بنتبه على كل شيء، بتطلع بالتفاصيل، بتطلع بالصورة بعيدة وبعمل zooming عليها بال music، عم بحكي بكل التفاصيل. يعني القاتل قاتل مهما كان جنسيته. اليوم ياما بالسجن بلبنان يعني قتل لبنانيون، مش لانه القاتل طلع سوري يعني له علاقة سوريين. خليهم ما يسمعوا شو بنحكي، احسن احسن لهم لا لا يلحقونا ولا يسمعونا، لانه صوت الحق عمره ما بيتسكت.